مجرم خطير بيلاقي لنفسه أسبابه إنه يقتل الناس ويدي نفسه حق في حاجات هي مش من حقه. والقضية المرة دي لشاب وشابة كانوا موجودين مقتولين في عربية في مكان مقطوع، ومن الواضح إن هما كانوا في وضع مش كويس. اسمعوا معانا القصة واحكموا بنفسكوا وشوفوا ايه اللي حصل فيها. عربية مقفولة في مكان مقطوع وبيعدي منها الناس قليلين جدا. كان في شاب معدي أو شخص معدي لقي عربية مركونة ومقفولة، وبص بالصدفة لقي نازل منها دم وبابها كان مقفول. اتصل بالشرطة ورحنا وفتحنا العربية ولقينا الاتنين وخدناهم وديناهم على المشرحة. بالتشريح المبدئي لقينا إن الاتنين اتقتلوا بآلة حادة وكان على رقبتهم آثار ذبح، وكمان طريقة القتل ما اختلفتش ما بين الاتنين، تقريبا مقتولين بنفس الطريقة. اتنين كان ولد وبنت. المباحث كانت مستعدة لأن هي تفرغ الكاميرات عشان تعرف ايه اللي حصل، يمكن تستدل على المجرم. اللي بيحكي القصة بيقول إن هو من رجال المباحث ونده على العسكري وطلب منه إنه يبعت للمسؤول على إنه يجي ياخد الأقوال بتاعة الراجل اللي بلغ عن الحادثة وعيلة المجني عليهم، لأن احنا استدلينا من بطايقهم على هم مين وعرفناهم وجبنا أهليهم. طبعا جه والد الشاب اللي اتقتل وطبعا كان حزين جدا، وطلبت من العسكري اللي بره انه يدخل الراجل، وطبعا كان باين عليه الحزن الشديد لان ابنه اتقتل. كان باين عليه ان راجل غني. اخدنا تحرياته وبياناته لقينا ان هو تاجر كبير، مننا ان هو عايز حق ابنه ولازم يجيبه مرتكب الجريمة. طمناه وقلنا له ان احنا مش هنسيبه وهنجيبه اكيد، بس المطلوب منك ان انت تقول لنا كل اللي تعرفه واي معلومات انت عارفها ما تخبيهاش. الاب وهو بيحكي قال في وسط كلامه ان ابنه اتقتل بسبب البنت الشمال اللي كان هو عارفها. هو حذر ابنه كتير انه يبعد عنها، لكن ابنه ما كانش بيسمع كلامه وكان مرتبط بيها، لانه هو شاكك ان اللي عمل كده واحد منافس ليه في السوق عشان ينتقم منه هو وابنه. ويقولوا للأب إن ابنه كان طايش صحيح بس كان راجل وكان قد المسؤولية. منت الأب جدا وقلت له ما تخافش، احنا هنعرف مين اللي ارتكب الجريمة وهنقبض عليه، إن حق ابنه مش هيضيع. كمان أكدنا عليه إنه هو ما يتصرفش في أي حاجة عشان ما يجيبش لنفسه مشكلة، وإحنا هنقوم بكل المطلوب. لو عرف أي شيء أو جاله أي حاجة أو حد اتصل بيه يعرفنا ضروري، عشان ده هيبقى أمان له وكمان عشان يجيب حق ابنه. خلصنا كلام مع أبو الشاب اللي اتقتل. العسكري قال لي إن والدة المجني عليها بره. من غير ما استنى قلت له دخلها بسرعة. لقيت والدتها سيدة عادية جدا من الستات المصريات البسيطة. الست قعدت وهي خايفة جدا وكمان متألمة من اللي حصل لبنتها. فضلت تبكي كتير وتقول أنا ماليش دعوة، أنا وبنتي غلابة وملناش حد غير ربنا. بدأت أفهمها اللي حصل وأقول لها إن بنتها بيتقال عليها إن بنت مش كويسة. الأم فضلت تبكي وتقول لي لأ دي بنتي كويسة وبنتي عفرت لحد ما دخلت الكلية من غير ما أي حد يساعدها، بس هي لما دخلت الجامعة شافت شباب كتير وبدأت تحس إن هي أقل منهم، وحبت إن هي تعيش في مستوى كويس وإنها تعيش في مكان كويس بدل المكان اللي إحنا كنا عايشين فيه على قد حالنا. بس هي قابلت الشاب ده وحبته وجت قالت لي، وأنا كنت رافضة لأن أنا عارفة إن أبوه عمره ما هيبصلنا ولا هيوافق على جوازة زي دي. في اليوم الوحش ده نزلت بالليل وما قالتش أي حاجة، وقعدت أرن عليها على تليفونها ما بقتش ترد عليا، وفجأة التليفون اتقفل. والصبح ما كانش أي أخبار يا بيه غير لما الحكومة كلمتني وقالت لي على اللي حصل. جريت على المشرحة وهناك شفتها مقتولة. بنتي ماتت يا بيه، بس والله هي كانت كويسة والظروف اللي حكمت عليها تحب الشاب ده وتتعلق بيه. منتهى ان احنا هنجيب حقها ومش هنسيب المجرم اللي عمل كده. الست مشيت وفضلت افكر يمكن اوصل لحاجة او اوصل لاي خيط، لكن الوحيد اللي ممكن يوصلنا للقاتل او يكون القاتل نفسه هو الراجل الكبير اللي ابو الشاب قال لنا عليه، وكنت قاعد مستنيه انه يجي بعد ما بعتنا له. ممكن الكاميرات توصلنا لحاجة تدلنا على اللي ارتكب الجريمة. عرفت ان الكاميرات اللي كانت محطوطة مش باين فيها اي حاجة بعد ما تم تفريغها. يمكن ده حظ القاتل او يمكن هو كان مخطط لجريمته كويس. فعلا وصل الراجل اللي ابو الشاب قال لنا عليه
ودخل عليا على طول. أنا أمرت بدخوله، قعد على الكرسي قصادي، فضلت أسأله وهو يجاوب، وسألته جاب ثروته منين. الراجل قال لي إن ربنا كبير وإن هو كان عارف خبايا السوق كويس وقدر يوصل بتعبه ومجهوده. قلت له إن أبو الشاب موجه تهمة إن أنت اللي عملت الجريمة دي. قال لي لأ، وقعد يأكد لي إن هو هيعمل كده ليه، إن هو مش ممكن هيعمل حاجة غلط بعد اللي وصله. وقعد يقول إن أبو الشاب ده أستاذه وهو اللي علمه المهنة وهو مش هينسى جميله، لكن طبيعة السوق إنه بيبقى فيه منافسين، والشاطر اللي بيقدر ياخد الشغل مش كره ولا حاجة، لكن هي شطارة وطريقة في الشغل بينا. هو مش بس اللي منافس ليه، لكن في ناس منافسة ليه وممكن ياخد منهم شغل زيهم زيه بالظبط. إن ده مش المفروض يبني عداوة بينهم، لكن دي طريقة في الشغل وهي طبيعة شغلهم كده. فهمته إنه ممنوع سفره لأي مكان من غير ما نقوله ومن غير ما ياخد إذن مننا لحد ما التحقيق يخلص. رد على أقواله ومشي، لكن هو كان محطوط في دايرة الشك. بدأنا نكثف عليه مراقبة وهو مش واخد باله عشان نعرف أي معلومات عنه. فضلنا يومين مش عارفين نوصل لأي حاجة، لكن بعد اليومين دول اتصل بيا واحد من رجالتي وقال لي إن هما لقيوا جثتين تانيين في حتة مقطوعة، والجثة لشاب وشابة كانوا في وضع مخل، والمرة دي والد المجني عليه هو اللي لقي الجثتين، وده لما ابنه خد عربيته من وراه واختفى لمدة طويلة مظهرش وما كانش بيرد على المكالمات، لحد ما دور عليه ولقاه مقتول جوه العربية هو وبنت، والاتنين اتقتلوا بنفس الطريقة اللي مات بيها الشابين الأولانيين اللي احنا بنحقق في قضيتهم. وكأن القاتل بيكرر جريمته مرة تانية، ولكن المرة دي الوضع كان مختلف شوية، لأن من الواضح على جثة المجني عليه إنه شد مع القاتل، ودي نتيجة لوجود خرابيش على مناطق جسمه. ودلوقتي احنا مش عارفين نكون بعيد نكون قدام نفس القاتل، ولكن يبقى السؤال اللي احنا بنسأله أو اللي أنا بسأله لنفسي كل مرة، ليه يقتلهم بالطريقة دي وفي الوضع ده؟ بس الموضوع دلوقتي ما بقاش قتل بس، لأ بقى أكبر من كده بكتير. والد المجني عليه التاني عشان ناخد أقواله زي اللي قبله كان عايز يعرف جدا مين اللي قتل ابنه بالطريقة دي وبالطريقة البشعة دي، وخلص أقواله وأكدنا عليه برضو إنه يفضل معانا علشان نعرف نوصل له وقت ما احنا عايزين، ومضى على أقواله ومشي. عشان ما تتوهش مني في القصة، في جثتين لقيناهم الأول لشاب وشابة، وبعد يومين لقينا جثتين تانيين ومقتولين بنفس الطريقة. وبعد ما والد المجني عليه التاني مشي، الحارس اللي بره قال لي إن والد المجني عليها اللي لقيناها التانية موجود بره. واضح عليه إنه من أهالي الصعيد، وكان لابس جلابية ومربي شنب كبير. الغريبة إنه ما كانش متضايق ولا زعلان على موت بنته. مجرد ما دخل طلبت منه يقعد، اتكلم على طول وقال لي إنه جه عشان الحكومة قالت له إن بنته اتقتلت، إن هي عرته وعرت العيلة، كانت بتنزل في نصاص الليالي مع شاب بيمشوا لوحدهم، وإن هي ملعونة. كان زي ما الصعايدة بيقولوا قلبي وربي غضبانين عليها. قلت أقول له إن إحنا كلنا بنغلط ومش معصومين من الغلط، لكن هو لأنه صعيدي الموضوع كان كبير جدا عنده. طبعا الموضوع كبير أصلا عند الناس كلها وده يغضب ربنا طبعا، بس أنا كنت بحاول أهون عليه كأنه كان مستبيع، وقال لي إن هي ماتت وخلاص الموضوع خلص، تغور في داهية، ريحتنا من عارها ومن اللي هي بتعمله. وعدى اليوم والراجل مشي، لكن اللي حصل تاني يوم لخبط لنا الدنيا، بإن الراجل والد الشاب ابنه اتخطف. القضية بدأت تتلخبط أكتر بكتير من الأول. وبأكد عليكم تاني عشان برضو ما تتوهوش مني إن ده والد الشاب الأول اللي هو رجل أعمال كبير. دخل عليا بعد ما ابنه اتخطف وقال لي لقيته اللي قتل ابني. كان متماسك جدا وهو بيتكلم وبيرد عليا. قلت له إن إحنا بندور وإن حق ابنه مش هيروح هدر، ويا ريت لو عنده أي حاجة يقول لنا عليها ما يخبيهاش. قال لي تمام يا بيه، وقال لي إن هو سحب اتهامه لتلميذه التاجر الكبير التاني. فقلت له إن هو ابنه اتخطف، أنت ما تعرفش مين اللي خطف ابنه ولا ما سمعتش إنه اتخطف أصلا؟ وقعد يقول لا حول ولا قوة إلا بالله. قال لي طيب يا باشا انت ما تعرفش حاجة، احنا عارفين ان انت تقدر توصل للي انت عايز توصل. تتكلم معاه لحد ما فهم ان انا بشك فيه ان هو اللي خطف الولد، وقال لي انت بتتهمني ان انا اللي خطفته؟ الولد ده محترم جدا وانا بحبه ومش ممكن اخطفه،
وبدأ ينفي عن نفسه التهمة. لكن أنا فهمته إن خطفه للولد مش هيرجع ابنه تاني، وإن هو بالعكس هيخليه مجرم كمان. خطفه للولد مش هيرجع حق ابنه اللي اتقتل، وإنه لازم يساعدنا ويقول لنا كل المعلومات عشان نعرف مين اللي قتل ابنه ونجيب له حقه، عشان هو يحس إن هو جاب حق ابنه ويهدى. انتوا كمان إن انت لما تقول لنا على القاتل أو تقول لنا معلومات توصلنا له ضميرك هيرتاح، لأن انت هتكون جبت حق ابنك، لأن القاتل هيتعدم وقتها. فجأة لقيته بيبكي ويقول لي أنا اللي غلطان، ابني عاش بعيد عني مع أمه وكانت بتدلعه، لما كنت بتكلم كانت بتقولي إن أنا بكرهه وتقلل مني قدامه بالكلام، بتتهمني إن أنا بقلل منه قدام صحابه. قلت له يشتغل معايا في المصنع كام شهر وأنا هجيب له العربية اللي هو عايزها، إني كنت عايزه يتعلم عشان يورث كل الحاجات اللي عندي، أنا ما عنديش ابن غيره. لكن أمه الله يسامحها دلعته وخلته يتكبر على كل الناس ويتصرف تصرفات غلط. رد عليا وقال لي لما قلت له إنه يشتغل معايا إن هو عايز يشتغل في البيزنس الخاص بتاعه، مش عايز يشتغل نفس الشغل بتاعي. ريته كان نفع في دراسته، بالعكس ده هو كان فاشل في دراسته كمان بسبب دلع أمه. لكن بعد ما ابني مات ما جاش في دماغي غير الراجل اللي أنا علمته واعتبرته زي أخويا واديته كل خبرتي في السوق، وكان التلميذ بتاعي، وفجأة وقف قدامي وبقى ياخد مني الشغل. عشان كده شكيت فيه هو، وازاي يقتل ابني وهو عنده ابن بينجحه ويكبره، ومن قهرتي خطفت ابنه وهو دلوقتي موجود في مخزن من المخازن بيتعامل معزز مكرم. زي ما قلت لي يا باشا أنا ضميري مرتاح، أنا تعبت كتير على الرغم من اعترافه وحالته اللي كان فيها، إلا إنه كان لازم ياخد عقابه. وفعلا حولته على المحكمة ورجعنا الولد لأبوه، لكن أبوه كان مقدر العيش والملح وتنازل عن البلاغ، لكن العقوبة ما سقطتش وكان لازم ياخد عقوبته. لكن كلنا تعاطفنا معاه وسقطت العقوبة، واحنا رجعنا للقضية الأساسية وهي قتل الأربع شباب اللي لقيناهم. وبعد يومين لقينا كمان 2 نفس الطريقة وبنفس التفاصيل. بدأت الصحافة والإعلام يعرفوا الأخبار ويطلقوا عليها سفاح وقتل الشباب. كمان اتأكدنا ان احنا قدام سفاح وعايزين نعرف مين المجرم اللي بيقتل في الشباب دول. لكن القضية كانت كبرت قوي وبقت قضية رأي عام. بدأنا نشدد مراقبتنا عن الأماكن المقطوعة بالليل عشان نعرف نوصل لأي حاجة، ومراقبتنا لقينا شخص شكله غريب وتم القبض عليه، وقلنا شكينا إن هو اللي عامل الجرايم دي كلها. أما لقينا الشخص ده عملنا له خطة، بس احنا كنا لسه ما قبضناش عليه. عملنا خطة علشان نمسكه متلبس بالجريمة. ركبنا 2 شباب بنت وولد في عربية حطيناهم في حتة مقطوعة، لأن ده الطعم اللي هيجيب القاتل برجليه. وزي ما توقعنا طبعا كنا مراقبين العربية، لقينا شخص في الأربعينيات بيخبط على إزاز العربية، ولما الشاب فتح له حاول يعدل نفسه من الوضع اللي كان فيه. الراجل ده حاول يفهمه ان اللي بيعمله ده غلط كبير وربنا هيحاسب عليه، لكن الشاب من الواضح انه هو كان شارب ورد على الشخص ده رد معجبوش، وقبل ما يطلع من جيبه موس ويقتله اتقبض عليه. والشخص ده كان هو السفاح اللي ارتكب ال4 جرايم اللي قبل كده، وقال انا اللي قتلت كل الشباب دول، والمفروض ان المجتمع يكرمني على اللي بعمله. انا بمنع جرائم بتحصل في حق ربنا، وان انا لو خرجت من هنا هكرر نفس اللي بعمله مش هبطل، لان التربية للولاد اليومين دول تربية مش كويسة. سوء التربية بقى بيعمل حاجات ما ينفعش في ديننا تتعمل، وان لازم الاهالي يربوا ولادهم كويس، ولازم الاهالي تاخد بالها من اولادها، لكن ده ما يدهوش الحق ان هو يرتكب الجرائم دي ويعمل نفسه ان هو اللي بيحاسب على كل الجرائم اللي بتحصل في المجتمع. لازم ياخد عقابه على البشاعة اللي بيرتكب بيها جرايمه، لانه بياخد حقوق مش حقوقه، يدي نفس حق مش بتاعه. قلتله وانت مين علشان تقرر تموتهم وتحاسبهم على اللي بيعملوه؟ اكتشفنا انه كان مدرس وعنده قيم ومبادئ غريبة، وان هو حب يحاكم كل واحد بطريقته هو، وده مش حقيقي. لازم كل حاجة تاخد مجراها، كل واحد بيتحاكم على أغلاطه سواء في المحاكم أو عند ربنا،
وطبعا ربنا ما بيسيبش حاجة تحصل من غير ما يحاسب عليها. المهم الراجل اعترف ان هو اللي ارتكب الجرائم دي كلها، وبدأ يتحقق معاه بسبب كل الجرائم اللي ارتكبها دي، وافتكر نفسه واصي على المجتمع. ولو وصلتوا لحد هنا نتمنى تعملوا لنا لايك واشتراك للقناة.